قبل 7 سنين بالسادس يا ولد، 8، مكيف مكيف 8 يا ولد، قرة عينك يا ولد. هو انجليزي، هو انجليزي. شو درسني انت؟ شو؟ يا ولد، هو عندك ذن قطعة تحفظهن وتجاوب على اسئلة. حفظ. هسه هاي شو اسمه، القطعة مال لطيفة. مني لطيف؟ عمتي، عمتي لطيفة يا ولد. ما ادري غير هم حاطينها بالانجليزي، شو ما ادري من هي. يقول لك هذا بالانجليزي what what does. does. شو عندنا من does؟ خلينا ننزل الطريق. يا ولد، شو الطريق؟ الطريق بفاتحتك ان شاء الله. what does لطيفة في suffer from؟ يعني يقول لك شنو هاي لطيفه، منين كانت تعاني؟ يعني هي مريضه. انت شو تجاوبه؟ تقول له she suffers from diabetes، يعني هاي شنو، مريضه بالسكر. خطيه. اي يابا الخطيه، ايش عليك بيبك؟ احفظ يابا الخطيه، انكسر قلبك. هسه اقرا لي هاي الجمله اللي وراها. how you how you. يابا ايش فيك قمت تنبح؟ هو هيك اللي قرا عو عو يا مال عو. شمد. اقرا بني، عوفه عوفه، اقلب على القطعه الثانيه، صعبه مال لطيفه. هاي القطعه مال طارق. ايش بيه طارق؟ يريدها والله، عارضها للبيع، يريدها ب 350، تفيدك يا ولد. ايش بيه طارق؟ هاي قطعه بالانجليزي. يلا. دحك يقول لك what what did did. باخي لا تندم يا ولد، افتهم. يلا يلا. what did the ده. dolphins do to protect their. تي. يعني ها شنو معناتها؟ عنده حساب على التيك توك. يا ولد لا ظلت، اقعد يا ولد.